عرفتوا عن مين بدنا نحكي؟ عن ميرسيفول فيت. طبعا أنا كاتب تحت في العنوان، أكيد عارفين، وعشان هيك عملتوا كليك. بس هي الألبوم Merciful Fate Don't Break the Oath. طبعا هذه الفرقة من كوبنهاجن من الدنمارك. في كتير ناس ما بتعرف أو بتفكر إنه معظم الفرق من أمريكا. هو بس هذه يعني إنه الدنمارك مش كتير معروفة في الميتال، بس يعني Merciful Fate من أشهر الفرق في العالم، وهي موجودة من الدنمارك. الفرقة صارت في 81، واللي سواها كينج دايموند وهانك شيرمان الجيتاريست. وهذا الألبوم الثاني طلع في 84 بعد ألبوم ميليسا. برضو ممكن لكل الناس اللي بتعرف ميرسيفول فيت تعرف ألبوم ميليسا. في هداك الوقت لما ألفوا الأغاني، أو لما كانوا وهم قاعدين بيسووا الأغاني، كانوا شوي متأثرين في البروجريسيف روك. والناس هلا بتحكي البروج إليتست، هلا راح يقعدوا يحكوا هذا مش بروجريسيف من مرة وبصر إيش. بس أنت لو تحط حالك في 84 في الدنمارك، الفنانين اللي صغار ما كانوش معرضين لأغاني زي بأمريكا أو بريطانيا، فأكيد أنت مش معرض. يعني أكيد أنت مش سامع لكتير فرق، عشان ما كان في إنترنت، ما كان في عندهم سهولة تبادل الأغاني والقصص هذه. فالإشي اللي كانوا يعملوه في 84 أو في 81 من عندما بلشوا إشي كتير مميز بالنسبة لهداك الوقت. ولما تسمع الألبوم الناس المنصفين خلينا نحكي راح يحس في قديش في تغيير في الوقت. مرة الأغنية بتبطئ، مرة واحدة بتسرع، يعني كان شوي في تعقيد في الرفات. ولهداك الوقت كان إشي برضو زي ما حكيت مميز. وبالنسبة للجيل الجديد أو الناس اللي ما بتسمع هيفي ميتال أو كينج دايموند أو ميرسيفول فيت، ما راح يقدروا هذا الألبوم أو ما راح يشوفوه إنه خرافي في لعدة أسباب. أول إشي التسجيل شوي قديم، ومش زي الألبومات الجديدة اللي هم متعودين يسمعوها إنه كل إشي واضح. تاني إشي مثلا خلينا نحكي إنه كينج دايموند صوته مش مقبول لكتير ناس. يعني ممكن الناس تحب الرفات بس ما تحبش صوته، عشان صوته مش كتير مقبول يعني. شغلة تاني التسجيل نفسه لهذا الألبوم غير عن ألبوم ميليسا. شوي الصوت رفيع هيك، بعرفش كيف أوصفه، بس إنه رفيع هيك أو شارب أو في إشي زي هيك، وفي ريفيرب كتير. فبالنسبة لنا إحنا اللي بنحب كينج دايموند وميرسيفول فيت ما عندنا مشكلة في هذا القصة. طول ما هو الألبوم حلو إحنا راح نسمعه بغض النظر عن البرودكشن. في كتير ناس لا بدققوا قديش البرودكشن لازم يكون واضح، بس هذا في 84 مش لازم يعني تدقق على القصة هذه. غير هيك إنه كلمات الألبوم هذا كينج دايموند في 84 كتير كان من الناس اللي مأثرين على البلاك ميتال سين في كتابة الكلمات، عشان كان هو واصل مرحلة تانية في كتابة الكلمات أو الشر اللي كان يكتب عنه، وأثر على البلاك ميتال لما طلع. والرفات في هذا الألبوم هلا بالنسبة لنا شوي معقدة، في هذاك الوقت كانوا بالنسبة لهم إنه أوف شو هاد. وماسكين بغض النظر عن البرودكشن تبع الألبوم إنه كيف الصوت، بس أنت راح تحس إنه الرفات قوية وحلوة وماسكة. فزي مثلا في أغنية Dangerous Meeting راح تحس كيف بتغير التيمبو وكيف تعيد الأغنية نفسها الستركشر. Discretion of Souls وجيبسي. كينج دايموند في مقابلة له حكى الألبوم هذا تسجل بس في 12 يوم. وأنا في الحلقة الماضية في ديث سيمبوليك حكيت الفرقة سجلت الألبوم بس في 9 شهور، فاكتشفت إنه في ناس بتقدر تسجل الألبوم بس في 12 يوم. وميليسا الألبوم الأول تسجل بس في 8 أيام. بغض النظر هذا الألبوم برضو تسجل في نفس الاستوديو اللي تسجل فيه ميليسا، والبروديوسر في هذاك الوقت اسمه ابصر ايش لوند. منعهم انهم يدخلوا على الكنترول روم عشان يشوفوا كيف بده يصير الميكسينج والماسترينج، فما اعطوا رأيهم في ميليسا. بس بهذا الألبوم لما حكى لهم اطلعوا برا الغرفة طلعوا شوي. بعدين كينج دايموند حس انه لا هذه المرة لازم نتدخل في الصوت وبدنا نعمل الصوت زي ما بدنا، فدخلوا على الغرفة وأعطوا رأيهم وسووا اللي بدهم إياه. بس برضو ما كان عندهم خبرة كافية إنهم يتدخلوا في كيف إنه بدهم نعمل الميكسينج والماسترينج. وبعد هذا الألبوم الفرقة فرطت لأسباب. كان في بينات أعضاء الفرقة كان في بيناتهم اختلاف على نوع الموسيقى اللي بدهم يقدموها. هانك شيرمان كان في عنده توجه تاني، كان يسمع كتير فانك. حتى كان في مرات في حفلات انه كل الفرقة لابسة اسود باسود وهو يطلع في بلوزة زهرية، انه بده يعمل ستيتمنت معينة بس هو مش بالضبط، انه كان هو مش عارف بالضبط ايش بده. فحتى مرة راح سوى اغاني وقدمهم لمايكل دانا وكينج دايموند اللي على اساس نحطهم تحت اسم ميرسيفول فيت، بس كانوا الاغاني كتير بوب. فكينج دايموند والجيتارست الثاني ما قبلوا هذا الحكي، فحكوا له انه اذا انت بدك تلحق الميوزك كارير تبعتك او بدك تلحق حلمك خلينا نفرط الباند وكل واحد يعمل اللي بده اياه. وفعلا فرطت الباند وسوى هانك شيرمان باند اسمها فيت، وكانت بوب
باند وفشلت. هون إذا أنتوا شايفين بيحكي كينج دايموند القصة شو صار معهم في التسجيل، وأنا كتير أخذت من اللي حكيته من هذا الكلام. وحلو للفانز لما أنت تشتري ألبوم تلاقي شغلات مكتوبة عن تاريخ الفرقة وعن تاريخ الألبوم، فهذا الإشي أنا بشوفه كتير بقدره، فطقع بالنسبة لي. أول أغنية إذا أنتوا شايفين هون اسمها A Dangerous Meeting، هي كان أصلا اسمها Death Kiss، وكانت هذه معمولة الأغنية قبل ما يتسجل ميليسا، يعني من أول ما طلعت الباند لما طلعت في 81 وهذا الألبوم طلع في 84، فهذه كانت مكتوبة كتير زمان، وكان تحت مسمى Death Kiss، وكانت الليركس مختلفة بظلهم يطوروا فيها لصارت A Dangerous Meeting. والأغنية بتحكي عن استحضار الأرواح، يعني بشكل مختصر بتحكي عن استحضار الأرواح. الأغنية الثانية Nightmare زي ما أنتوا شايفين البيس فيها واضح وحلو، اسمعوها للبيسستية اللي بتحب البيس. وبعد السولو الثاني كينج دايموند بصير يضحك وبنجن، هيك في فترة من الأغنية بنجن بصير يعمل أصوات غريبة، فالأغنية طقع. Discretion of Souls واحدة من الأغاني اللي حكيت عنها إنه التيمبو بتغير وفيها رفات معقدة، وبرضه البيس فيها تسمعه مسموع منيح. الأغنية اللي وراها The Spirits of the Unborn من أحلى أغاني عندي، اسمها Night of the Unborn. صوت كينج دايموند فيها بالنسبة لي جد إبداع كتير حلو، والبيس برضو فيها كتير حلو وغريب. في واحد يوتيوبر بيعزف بيس هو مشهور، بيحكي انه بكون في له فيديو انه بيعزف انه كيف البيس في كل جانرا، انه من البوب بالفانك بالبصر ايش وبالهذا، فلما يجي على الميتال قال بحط البيس على جنب، وبيحكي بصراحة عمرك انت ما راح تسمع البيس في ألبوم ميتال، فانت هيك بتصفن جد. اذا انت بتسمع اغاني او باندات خرا مش زمنة يعني، هي هذا روح اسمع هذا، وفي مليون فرقة ومليون ألبوم تقدر تسمع البيس. فبتعرفهم هدول الناس انه خلص اذا صار كان يسمع ميتال وبطل صار ميوزيشن عشان عرف سكيل واحد من السكيلات سكيل اي، انا خلص بطلت اسمع ميتال عشانه كتير انا واو. هدول الناس بدك هيك تعمل لهم خرا. الكاميرا قطعت فرجعت اسجل كمان مرة، كنت احكي عن اغنية The Oath. فهذه الاغنية عليها حكي مبدئيا. اول اشي الجيتارست هانك شيرمان حكى انه هذه الاغنيه من اكثر اغاني مميزه في حياه كينج دايموند ككتابه كلمات وكموسيقى. والناس ما بتعرف كينج دايموند نفسه بكتب موسيقى مش بس كلمات، مشترك في كتير اغاني كتابتها موسيقيا، وبرضه في له اغاني كامله بكتبها هو كموسيقى. الاشي الثاني اللي بدي احكيه، كينج دايموند بيحكي في كل صراحه في الاغنيه انا بعبد الشيطان. هو ايش بالنسبه لانك غبي يعني انه اوكي بتعبد الشيطان فاين شو اعمل لك يعني، بس للناس اللي ما بتعرف او شوي متدينه او المتدينه مش شوي متدينه او المتدينه دائما بيحكوا انه الميتال مرتبط في عباده الشيطان والقصص. هو لا مش كله، وانا كانسان بسمع ميتال مش لازم اكون متحيز، ولازم احكي انه في فرق بتحكي عن عبادة الشيطان، في أغاني وفي ألبيم بتحكي عن عبادة الشيطان، وهذا الإشي أنا بالنسبة لي عادي طول ما هو الفنان أو الفرقة بتقدم لي موسيقى بالنسبة لي مرضية ومحترمة فأنا بسمعها بغض النظر عن الكلمات، لأنه الكلمات عمرها ما راح تأثر على الشخص يغير معتقده من كلمات، إلا إذا كان معتقده كتير هش، فمن كلمات أغنية ممكن تغير معتقده، فهذه مشكلة المعتقد نفسه مش مشكلة الكلمات يعني. هي بس أنا بس بدي أحكي إنه للناس المتدينة أو دايما بتحكي إنه الميتال هو أكتر خطر كبير على الأمة العربية، إنه إجا إنه بدمر شبابنا والقصص، هذا كله هذا هبل بهبل ما إله خص. أنا اللي بسمع ميتال من مليون سنة، وفي كتير ناس زيي بتسمع ميتال من مليون سنة، وعمرها ما صارت غير أخلاقية أو بقتلوا أولاد صغار أو بيشربوا دم بسس والحكي الفاضي هذا اللي دايما بصوروه عنا إنه الميتالجية هيك تعمل. فحتى كينج دايموند نفسه في المقابلة بالثمانينات بيحكي إنه أنا بعبد الشيطان، بس أنا عمري ما دعيت ناس إنها تعبد الشيطان معي، وأنا بعكس رجال الدين زي المسيحية منهم أو المسلمين أو أي فئة تانية عندها معتقد معين إنها بتدعي الناس لإلهم. هو بيحكي لك أنا لا عمري ما دعيت حدا، أنا هذه أفكاري الخاصة. وبيحكي كمان إنه كتير في ناس عندهم سوء فهم، إنه بفكروا كل عبد الشياطين أو عبدة الشياطين بيذبحوا أولاد صغار وبيشربوا دمهم، أو بيذبحوا بسس وبيشربوا دمهم. بيحكي لك هو نفسه، هو بيحكي لك أنا بعبد الشيطان، بيحكي لك إحنا ما بنعمل هيك من مرة وما في منه هذا الحكي، هذا كله إعلام وبس عشان الناس يحطوا صورة سيئة أو ليبل على أي واحد بسمع ميتال، فهو هذا الحكي مش موجود. فبس حبيت أحكي هذا الحكي عشان يكون واضح للكل.
الأغنية اللي وراها جيبسي زي ما بديت أول الفيديو، برضه من الأغاني الحلوة والمشهورة. الأغنية الثانية اسمها Welcome Princess of Hell. هون مكتوبة برنسس أميرة، هو القصد إنها كانت برنسس أمراء، بس في كان خطأ في الطباعة في العنوان فضلت زي ما هي. بس هو لما تشوفوا الليركس إنه هو بيحكي مع مجموعة أشخاص مش مع شخص واحد. الأغنية اللي وراها To One Far Away هي أغنية قصيرة بس انسترومنتال. مايكل دينر الجيتاريست عمل الفكرة الرئيسية، وبعدين كينج دايموند هو حملوا الموسيقى. هي كمان مرة كينج دايموند مشترك إنه يعمل أغنية مش ليركس. والمنتج او البروديوسر تبع الالبوم هذا اول اشي ما كان موافق على الاغنيه ان تنحط في الالبوم على اساس انها هي مش مناسبه مع كل ثيم الالبوم، بس هم اصروا انهم يحطوه. الاغنيه اللي وراها الكل الناس بتعرفها Come to the Sabbath. لهلا كينج دايموند تحت فرقة كينج دايموند لهلا بيعزفها بحفلات، الأغنية كتير مشهورة. أكتر الناس أظن إنه من أكتر الأغاني مشهورة ل Merciful Fate. والأغنية هذه مكتوبة قبل ما يتسجل هذا الألبوم وقبل ما يتسجل ألبوم ميليسا، يعني من أول ما طلعت الفرقة تقريبا 81-82. والحلو إنه كانوا أعضاء الفرقة يتقاتلوا مين بده يحط أغنيته في الألبوم. هلا يعني لما بدنا نسجل بدي احط اغنيتي بصراحه ايش كانوا يتقاتلوا، فقرروا هذه الاغنيه زي A Dangerous Meeting انهم ياجلوها للالبوم هذا. فهو هيك هون مكتوب مين عمل وين تسجل والقصص هذه. الالبوم من ورا هيك شكله زي انتم شايفين، وهذا السي دي. هذه النسخه ما بعرف اذا حكيتها انا، هذه النسخه ريماسترد تبعتي بال97 طلعت. الصوت احسن من ال84، في ناس بتفضل ال84 اكيد، كتير في ناس بدهم الصوت يكون الاصلي. هي الاخ كينج دايموند، جميل كينج دايموند بخوف. وهي السي دي من ورا. إذا عجبتكم هذه الحلقة اكتبوا لي في الكومنتس إذا في شغلات أنا نسيتها، إيش رأيكم في الألبوم، أي ألبوم أنتم بتحبوا لميرسيفول فيت، وإيش رأيكم في أفكار كينج دايموند نفسه. وإذا مش حاضرين الحلقات اللي قبل احضروها، واستنوني في حلقة تانية الأسبوع الجاي. سلام.